عندنا كلب زي ده كده بينط، مش محتاجين نضربه ولا محتاجين ليش ولا محتاجين اي حاجه خالص. كل اللي محتاجينه ان احنا نعرفه ان انت لو عاوز تلعب كل اللي محتاجه ان انت تقعد، لا هبص له ولا هعمل له اي حاجه، بس مش هخلي اللي بيعمله ده ريوردنج ليه خالص. هيقعد كده كده نلعب، واحنا بنلعب معاه اهم حاجه ان يبقى فيه شد ونخليه يكسب. يس جود بوي. هيجي تاني باللعبه هنشد، وممكن كمان نقول له ليف ات ليف ات. يس. هيحاول ينط تاني، مش هنخليها مكافأة ليه خالص. اتعلم انه يقعد علشان يلعب.